لله ربحنا، هذه importante. احسن لعب حنا فرقه كاملة مع coach مع دراري، كل نهار كيخدموا باش نوصلوا هنايا ان شاء، والحمد لله دينا اللي بغا coach، والحمد لله ربحنا. وكما تعرف جميع، المباراة الاولى ديما كتكون مباراة قويه. الحمد لله استطعنا اننا نصحوا الاخطاء ديال الشوط الاول اللي كان صعيب وصعيب بزاف. طبقنا التعليمات ديال السي هشام الدكيك، والحمد لله استطعنا اننا نحققوا الفوز بفضل الدعم ديال الجمهور المغربي اللي جاب بكثافه، وكنتمناو اننا ان شاء الله نفوزوا المباراة الجاية ونتاهلوا للدور الثاني ان شاء الله. كما قلتي، المباراة الاولى كتكون هي مفتاح التاهل وكتكون هي اصعب مباراة في البطوله. الحمد لله، واخا كان السيناريو ديال البداية المقابلة تسجل علينا هدف، ولكن تداركنا الموقف والدراري ما هبطوش يديهم، وكذلك التعليمات ديال السي هشام ما بين الشوطين خلاتنا ندخلوا بواحد الشراسه، واحد العزيمة اكثر، واستطعنا نسجلوا خمسة الاهداف. الحمد لله ربي وفقنا وفزنا في المقابلة الاولى. نتمنى من الله نفوزوا في المقابلتين اللي باقين، وكما كتعرف خاصنا نمشيو مقابله بمقابله، ولما لا نوصلوا النهائي ونحافظوا على اللقب ديالنا.